إذن السلام عليكم. أنا اليوم هذا دايرة فيه طاجين باللحم وبطاطا ومطيشة وفلفلة وبصلة. دونك فايتة دايرة. دونك أنا قلت أنا نشارك معكم الغدا ديال اليوم. الخبيزات المعتادين ديالي صغيورين مع الماء. اعتذر على هاد الصوت بعدا. نتمنى انكم تكونوا كتسمعوني مزيان. دونك هنا دايره باقي سخون ما شهيتكم فيه. فيه فلفله حلوه، فيه البصله مطيشه كيف ما كتشوفوا، الزيتون الخضر هذا ديال المسلله وبطاطا. المهم انا كندير كلشي كيف ما كتعودوا عليا، دائما كندير الخضره مع اللحم كلشي في مره حتى كيطيب ونطفي عليه. عاد كندير له زيت البلديه وبطبيعه الحال تيكون طافي عليه كز ما كنطيبهاش. هنا الماء والريفات كنغطيهم. حتى هنا عندي غرفه اخرى اللي دايره جوج. دايره الخبيزات ديالي صغار بالنسبه لزرع العسلويه مع هاد الوضعيه ديال كورونا. راكم عارفين يعني السلعه قليل باش كتدخل من برا. مرحبا بكم معنا وقبلوا علينا. ايوا هاد النهار هذا الحمد لله يعني راني جمعت لكم فيه الغدا. دابا غنشوفوا حاجه اخرى. هنا الكوتي دايره فيه القهوه، يعني الحليب والقهوه بوحدهم. هنا كان عندي شي سلعه جاتني من الشمال صراحه اليوم. هذا اللوز الكركاع ولا هذا الذره ديال هنا. هادو سلعه ديال الشمال جاتني اليوم. انا متعوداش نشري لي بسكوي حلوين وداكشي، ولكن من جاتني من الشمال اليوم. هذه حتى هي ديال الشمال لي شيبس وهاد البسكوي. المهم انا حليت اليوم للدراري خليها على الله وصافي، كثرت لهم الحلاوه اليوم. هادو لي بسكوي، هادو الحلاوه الشوكولاط مع الكراميل. هادي حلوه صايبتها مسوسه غير بالزبيب، يعني راكم عارفين ما كنديرش السكر. هنا البغرير درتو دايره بالزبده والعسل، العسل ديال النحل. هادي بسكوي ديال الشمال. عرفتي الدراري قزو كيحلوا ليا القهوه والكفه تبارك الله، قزو كيحلوا. في التالي جمعت عليهم داكشي الاخر، يعني هادشي كتير كنشري. انا اصلا عرفتي انا كندير لهم غير العسل ما كنديرش السكر. دونك انا عندي العسل القهوه وهي الطبله. هي الطبله ديالنا. الحليب والقهوه هنايا. الحليب دايره في الزرق والقهوه في الكحل. هنا بالنسبه لهاد المكسرات ديال الحلقه ديال مدينه اخرى وديال هنا المدينه فين ساكنه. هادو بالنسبه لهادو هذا كلشي ديال الشمال. جاوني غير اليوم الدراري لقاو تبارك الله داكشي قدامهم داو كيحلوا. هادي مصايباها في الدار بالزبيب، كيك بالسميده والزبيب ماشي بالطحين. هذا البغرير حتى هو دايره في الدار. مي هادشي كلشي ديال الشمال. الصراحه اكله هو الاول سبقوه على البغرير وعلى القهوه، حتى القهوه سمحوا فيها حيت انا ما كنشريش هادشي ديال لي بسكوي داكشي ما كنشريهمش الصراحه. يعني كنفضل نصايب لهم حليوات بالعسل احسن من نعطيهم سكريات. الحمد لله يعني ولفوا راه حتى القهوه كنشربهم ديجا مسوسين. دونك انا عندنا الحليب والقهوه. هادشي عاد خلي لي ماكله قبل هادشي. اليوم بدا نهارهم بعدا. دونك انا اختي قالت لي بلاتي نكب لك انا قهوه. قلت لها حيت انا فريمون تهرست ليا ديك الحامله ديال الهاتف صراحه تهرست ليا. فين كتعلق يعني البوله فين معلقه في الحديده ديالها مازال ما صايبتهاش. هنا عندي لكم واحد الحلوه ديال المسوس. يعني هنا عندي القهوه نسكافيه شويه. هذيك القهوه كانت عندي ديجا يعني ديال هذاك النهار نيت،
وهنا نسكافيه درتها باش نزيدها لانها كانت قليله، درت فيها شويه القهوه سخنتو كيف ما شفتو ماشي الماء، بما انها كاينه سخنت غير معلقه صغيره باش تذوب لي داك النسكافيه، لانني بغيتها نديرها مع الزبده. هذه الحلوه بالنسبه للموالين المسوس اللي كياكلوا داك البسكوي المسوس وداكشي، يعني ندير بلا سكر. كندوبو نسكافيه هنا مزيان، ما تخليوهاش حبيبات، يعني حاولوا تحركوها بشي معلقه خشبيه او معلقه عاديه. هنا راني شاده التليفون كيف ما قلت لكم، تهزلت لي داك سيبورا. دونك هذه الزبده العاديه من طبيعه الحال ميمكنش ديروها بالزبده الاخرى ديال المارغرين، ما غاديش تجي زوينه. هذه الزبده العاديه. دابا غنديروها في وسط داك نسكافيه، يعني بيد وحده ما سعفتنيش، ولكن من بعد غنديرها في الروبو ديال اليد، يعني الطحن اليدوي ديال اليد نطحنها فيه. هو هذا جاتني اسهل واحسن في الحقيقه، حسيت انني نصايبها بيديا. دابا انا فرشت بابي الومنيوم، كنغطس البسكوي. هذا بسكوي فيه شوكولا، كتبقى عندي واحد نص باكيه وغنكملها بسكوي واحد اخر. هذا دائري من طبيعه الحال، كاين حتى اللي مستطيل، مي انا هذا كنشريه بزاف. كيف ما قلت لكم عندي بسكوي راه سون سكر، ما فيهش السكر، ولكن فيه يعني محليات من غير السكر بطبيعه الحال. كنغطسوها، ماشي كتخليها ترقديها في القهوه، هي كتحطيها وتهزيها باش ما عاوتاني ما ترخاش لك، يعني ما ترجعش بحال العجينه. فهذا ملي تبغي تهزيها هي كنحطوها ونهزوها. راني فرشت انا في الطبسيل بابي الومنيوم. صافي هنا غندير لها واحد لاكوش ديال الزبده. هنا بامكانكم تعمروا حتى دوك البلايص الخاويين. من الاول انا كما قلت لكم هذه عندي مبديه، كيف ما قلت لكم هنا راني شاده التليفون بيد وكنخدم بيد. حاولت انني ندهن جميع هذا بالزبده، يعني بالكريم ديال الزبده باش تلصق عليها لاكوش الاخرى. دونك انا الا شدت في هاد الباكيه داكشي اللي بقى لي فيها. غادي نكمل باكيه واحده اخرى ما فيها الشوكولات، هي هذه اللي خدامه فيها دابا. راني كنصور وخدامه ما شفتش كاع اش كنصور. هذه ما فيهاش الشوكولاته، هاد البسكويت الثانيه حتى هي كنغطسها في القهوه وكنديرها. عندي غير بسكوت هكداك يعني بلا شوكولات، ولكن حتى هي ديال المولين السوس، يعني ماشي بسكوي بالسكر. نتوما كيما شفتوها مقلوبه هي هكاك. انا كنحاول نعمر كاع داكشي اللي حطيت في الاول، كنحاول نحط عليه داكشي باش خاصها تكون كامله فيها الزبده، باش تجي ما بين بسكوي ديك الزبده هي اللي كدوزها. دونك هاد الطريقه اللي درت دابا راه ممكن ديروها من الطبقه الاولانيه، يعني كتقسموها على جوج وكديروها في دوك الخويات، لان هذا دائري. صافي وكتعمروهم، بعد كديروا عليها كوش ديال الزبده. دابا انا راني عمرتهم، دابا غندير عليها كوش الزبده. اذا هنا غادي نحط من بعد ما ساليتها غادي ناخذ هاد الشوكولاط تا هو ديال مولين السوس، كنحكو باش هو اللي غنديرو في الواجهه باش يدرق لها داك الوجه، كيدرق حتى العيوب. كيف ما شفتوها ها هي. من بعد ما كملناها كتقطعوها، كتحيدوا لها جنيبات بطبيعه الحال.
وكتبقى لكم هاد الشكل هذا فيها طبقات، وكتزينوها بالشوكولاطه وبالكركاع وباللوز باللي يعجبكم، ماشي مشكل. هذاك الشكل راه مسوس ايضا، راه كتجي فيها ديك النكهه ديال القهوه، كتجي فيها غزاله، والزبده كدوزها مع البسكويت، كيكونوا ناشفين كيف ما عرفتوا، مي الزبده الصراحه كدوزها يعني. وهذه طريقه يعني المولين مسوس الا بغاو يبدلوا، لانهم ساكن ما كيديروش يعني. لو كانوا كياكلوا هذا البسكويت هذا الا بغاو يبدلوا، يعني انا كنلاحظ كيتباع بزاف عندهم الحانوت، ملي كنمشي مكنلقاش دي فوا. هذه طريقه زوينه اللي بغا يغير. اذا هذا اللي كان، هذه الحلوى ديال المولين مسوس اللي كنت درت لكم، نتمنى انها تعجبهم. ولا عندكم شي حد مريض تهلاو فيه بهذه الطريقه هذه. والى ملتقى قريب ان شاء الله. وعفوا على الصوت ديالي، راني مريضه صراحه ودايزه لنا واحد الحاله.